نبداو على بركة الله. تصحيح ديال التمرين ديال ليكزرسيس ديال البروبليم ديالنا. بروميير كيستيون شنو فيه؟ قال لك ريبريزونت غرافيكمون لا لور دو بوتونسيال. شنو عندنا في التمرين؟ المعطيات ديالنا عندنا بلي عندنا في دو اكس يساوي بلس لانفيني سي اكس صغر من صفر ويساوي موان في زيرو بوتونسيال في زيرو سي اكس سي اكس محصور بين صفر و ا و كيساوي عاوتاني صفر سي اكس اكبر من ا. مزيان. دونك التمثيل ديالو راه ساهل وباين وواضح. التمثيل ديالو الشكل التالي. مزيان. هو البوتنسيال في دو اكس، هذا هو لي زاكس اكس، لاكس اكس، هذا هو صفر، هذا هو نديرو هنايا مزيان. قال لك يساوي بلس لانفيني، البوتنسيال يقال على لانفيني سي اكس اصغر من صفر. دونك هاد البارتي كلها البوتنسيال فيها فيها لانفيني. داك البوتنسيال في دو اكس تساوي بلس لانفيني. و ديجا شرحنا في الفيديوهات الاولين السوليسيون ديالها في اشنو البارتيكول واش كتكون في لانفيني ولا لا. المهم هادشي راه ديجا هضرنا عليه وباقي غادي نعاودو عاوتاني في هاد الفيديو ان شاء الله. بون في دو اكس ايكالمون في زيرو سي اكس محصور بين صفر و ا. من صفر و ا عندك البوتنسيال. دونك لوند كيفاش غتكون عندنا؟ تجي عندنا من بلس لانفيني، بوتنسيال غادي يجينا من بلس لانفيني غيجي فيغ موان في زيرو. هذه هي موان في زيرو، حيت قالك البوتنسيال محصور يقال موان في زيرو من صفر حتى ل دونك من صفر حتى ل هكا. ها هو موان في زيرو من صفر حتى ل وابتداء من كتولي عندنا البوتنسيال على صفر. ها هو مشى للصفر عاوتاني. مزيان. هذا هو الشكل. لا لور دو بوتنسيال عندنا هنايا الريجيون واحد، هنا الريجيون جوج، هنايا تروا. مزيان. هذا هو السؤال الاول. السؤال الثاني قال لك écrire l'équation de Schrödinger satisfait pas la fonction de phi dans chaque deux régions de l'espace. Donc l'équation de Schrödinger. مزيان. l'équation de Schrödinger juge l'équation de Schrödinger نفس الطريقة كيفاش درنا في لي زيكزامبل بريسيدون. نفس الطريقة كنبداو من هاد العلاقة او في دو اكس ايكال اش في دو اكس، وهادشي راه كيعطينا. ما غاديش نعاودو هاد الطريقة راه ديجا درناها. عاودو رجعو الفيديوهات من قبل. كتعطينا مباشرة في dérivé au carré sur dérivé de seconde au carré de phi de x plus deuxième sur h bar au carré e moins v de x égale à 0. هذه هي l'équation de Schrödinger. Donc particule liée et particule stationnée. هذه هي l'équation de Schrödinger. مزيان. هذيك هي ليكواسيون دو شوالينغر. دابا غادي نمشيو للسؤال 3. شنو قال لك في السؤال 3؟ السؤال 3
هذيك جوج A هذا هو جوج A دونك يعني عفوا جوج B قال لك في B écrire la continue لا B résoudre ces équations et établir l'expression de phi dans chaque des trois régions l'équation نديرو الحل ديالها في les trois régions الريجيون الاولى شنو عندنا première région R1 اشنو عندنا سيدي الريجيون R1 عندنا لو بوتونسيال vers l'infini alors l'énergie ديالو هاد البارتيكول à l'infini donc phi du x égale 1 صفر هذا هو السوليسيون ديالها phi du x علاش اسيدي نديرو عاوتاني واحد التعليل علاش كار la particule la particule quantique la particule quantique ne peut pas ما يمكنش نلقاوها في واحد البوتنسيال à l'infini ne peut pas trouver dans la région où le potentiel est à l'infini. Oui, à l'infini. Le potentiel à l'infini. C'est impossible. علاش حيت الانرجي ديالها كتكون à l'infini. ما يمكنش نعرف واحد بارتيكول في لو بوتونسيال à l'infini. هادشي راه ديجا شرحناه. دابا غادي نمشيو للريجيون 2. نمشيو للريجيون 2. لا سوليسيون ديال هاد ليكواسيون دو شرودينغر في الريجيون 2. عندنا R2 عندنا ككونديسيون شنو عندنا كونديسيون ديال الانرجي عندنا بلي مزيان عندنا تري امبورطون راه كاين في المعطيات ها هو عندنا موان في زيرو اصغر من او مزيان هاد الكونديسيون شنو كيقول لنا الوغ عندنا او فهو اصغر من صفر مزيان وي اسيدنا ان او فهو اكبر من موان في زيرو مزيان شنو كيعطينا نزيدو هنا في زيرو نزيدو هنايا في زيرو هنا الا زدنا هنا في زيرو دونك صفر دونك عندك او بلس في زيرو اكبر من صفر. وشنو عندنا في ليكواسيون دو شرودينغر هي ليكواسيون دو شرودينغر في هاد الريجيون 2 شنو عندنا فيه عندنا البوتونسيال في دو اكس ايكال موان في زيرو عندنا في دو اكس ايكال موان في زيرو نعوضو دابا في ليكواسيون دو شرودينغر شنو تعطينا عندك ديريفي ديال اكس وكاري ديال في دو اكس بلس دوزيام سو اش بار او كاري ديال او موان في زيرو عندنا في زيرو نعوضو باش نعوضوه بموان في لان في دو اكس نعوضوها موان في زيرو تعطينا موان دونك غتولينا بلس في زيرو في دو اكس ايكال صفر مزيان قلنا هاد ليكسبريسيون فهو اكبر من صفر دابخي هادي هي اكبر من صفر الوغ اون بوز كو عندنا كا او كاري ايكال داكشي اللي معطي في المعطيات عندنا كا او كاري ايكال دوزيام في زيرو بلس او سو اش بار او كاري مزيان عندنا كا او كاري ايكال دوزيام سو اش بار او كاري نضرب في او في زيرو الوغ l'équation alors la solution alors
لا سوليسيون ديال هاد ليكواسيون ديال شرودنجر في الريجيون 2. في الريجيون 2 هي في دو اكس 2 تساوي ا اكسبونونسيال اي، فهو لا سوم ديال جوج ديال لي زيكسبونونسيال كومبلكس. مزيان. اي كا اكس بلس بي اكسبونونسيال موان اي كا اكس. مزيان، هذا هو السوليسيون ديالنا في الريجيون 2. دابا غادي نمشيو للريجيون 3. في الريجيون 3 شنو عندنا؟ في الريجيون 3 عندنا في دو اكس ايكال صفر. مزيان. الوغ ليكواسيون دو شرودنجر اشنو غتولي؟ ديريفي او كاري سو ديريفي ديال اكس او كاري في دو اكس بلس دوزيام سو اش بار او كاري نضرب في او. هي نضرب في او في دو اكس لا فالو ابسولي نضربو في لا فالو ابسولي ديال او. هنا لا فالو ابسولي ولا نضرب في او ني مباشرة نضربوها في او في دو اكس ايكال صفر. مزيان. اون بوز دابا نديرو اون بوز كو هنا كو او كاري ايكال دوزيام سو اش بار او كاري لا فالو ابسولي ديال او. مزيان. لا فالو ابسولي ديال او. مزيان. هنا لا فالو ابسولي ديال او تساوي او يمتى؟ الا كانت عندنا اكس، الا كانت عندنا اكس اكبر من صفر، و ايكال موان او الا كانت عندنا اكس اصغر من صفر. مزيان. نديرو او هنايا من غير اكس، كان عندنا اكس اكبر من صفر او. مزيان كأحسن. كان او اكبر من صفر كتساوي نيت كتبقى هي، ولا كانت او اصغر من صفر كنخرجو او كنديرو للسي موان. دونك في هاد الحالة في الريجيون، في هاد الريجيون في الريجيون اغ دو اشنو عندنا؟ اشنو عندنا اصلا؟ عندنا او فهو اصغر من صفر دابخ في المعطيات اللي عندنا. ها هو عندنا او اصغر من صفر، الوغ لا فالو ابسولي ديال او هي موان او. مزيان. الوغ لا فالو ابسولي ديال او تساوي موان او، حيت عندنا او اصغر من صفر. بون الوغ عندنا كيو او كاري تساوي ناقص دوزيام سو اش بار او كاري او. الوغ ليكواسيون دو شرودنجر غتولي عندنا ديريفي او كاري سو ديريفي ديال اكس او كاري في دو اكس ناقص نضربو هنا موان نضربو هنا موان باش تعطينا هادي. دونك موان كيو او كاري في دو اكس ايكال صفر. هاد المعادلة التفاضلية لا سوليسيون ديالها كتكتب على لا سوم ديال جوج ديال اكسبونونسيال غي هنا. دونك في 3 اكس ايكال ا بي، درنا ا بي نديرو هنا سي اكسبونونسيال كا اكس بلس دي اكسبونونسيال موان كا اكس. مزيان. لا سوليسيون 3. مزيان سيدي. عندنا واحد الشرط، عندنا في دو اي في 3 دو اكس il faut et doit tendre vers 0 lorsque quand x tend vers plus l'infini. خاص في دو 3 tend vers 0 lorsqu'on a x tend vers plus l'infini. علاش اسيدي؟ حيت في دو علاش؟ حيت كار
phi de x est une fonction i bornée. Donc أنا في واحد l'état أي l'état أنا l'état lié. نديرو la limite x vers plus l'infini ديال x 3 ماشي شنو كيعطينا plus l'infini ديال si exponentielle kx plus d exponentielle moins kx. شكون هنا اللي فيها صفر؟ هذا شنو كتعطينا ليميت ديال اكس ملي كيمشي بليس لانفيني. هنا اكس هنا كاكس كارا فوق بوزيتيف دونك هنايا هادي ان بليس لانفيني اكسبونسيال ديال بليس لانفيني هادي كتعطينا بليس لانفيني اكسبونسيال هنايا ديال موان لانفيني كتعطينا صفر. مزيان الوغ عندنا في دو اكس 3 تساوي دي اكسبونسيال موان كا اكس. هذه هي في 3. ندير واحد الريزومي دابا، ديال هادشي اللي قلنا دابا. الوغ عندنا في دو اكس في لي 3 ريجيون في 1 دو اكس ايكال صفر. هادشي اللي لقينا. مزيان عندنا في 2 ديال اكس ايكال ا اكسبونونسيال اي كا اكس بلس b exponentielle moins i kx. مزيان هنا في 3 x égale d exponentielle moins kx. مزيان هذا هو الريزومي. اخوان نتلاقاو في الفيديو الجاي في التتمة ديال هاد ليكزارسيس ان شاء الله.